إذا دابا غنصفحوا بعض الامتحانات الجهوية البكالوريا أحرار لمادة اللغة الفرنسية باش نتعودوا على الامتحانات كيفاش كتكون، وإن شاء الله نمشيو نجاوبوا بشكل جيد وممتاز. إذا هاد الامتحان اللي غادي غنشوفوا لا ستركتور ديالو جلوبال كما كتشوفوا. جبتو موقع قلمي.com. قدامنا ان تكست اللي كيكون اكستري من شي رومان لي تخوا اللي غادي نشوفوهم. ابري كيكون عندي étude de texte فيهم دي كيسيون متعلقين بلو تكست، ثم عندي برودكسيون écrite. دابا غادي نشوفوا ان شاء الله مثال اخر من البكالوريا ديال اللغه الفرنسيه. كما كتشوفوا لو سيت كاين فيه الاسئله ديال الامتحان وفيه الاجوبه ديال الامتحان، تقدروا تشوفوهم بجوج. نفس الشيء كنشوفوا هنا عندي لو تكست ديال الامتحان. من بعدو كيكونوا عندي étude de texte. كما كتشوفوا عندي 10 نقاط في l'étude de texte و10 نقاط production écrite، يعني نفس الطريقه ديال الامتحان كتحط. هادو دابا جوج امتحانات يلاه شفناهم. اذا نشوفوا الامتحان الثالث ديال جهه فاس غادي نشوفوه دابا. هذا عباره عن تصحيح، هكا كيكون كيتحط التصحيح ديال الامتحان، كيتعطى الاساتذه تشوفوا تما كسوله متنقط باش نتعودوا نعرفوا شنو اللي خصني نخدم مزيان. دائما هذا امتحان ديال جهه قلميم. إذا خوتي في حلقة اليوم غادي نتحدثوا على الشطر الثاني أي لا برودكسيون إكريت. إذا في لا برودكسيون إكريت المطلوب منا هو نكتبوا نص حجاجي أي تكست أرغيومونتاتيف، هو اللي مطلوب منا في الوطنيات أو عفوا في الجهويات. إذا الخطوة الثانية من بعد الخطوة الأولى اللي شفناها هي نقراو الجهويات، هي نوجد منهجيات. فايضا لو تكست ارغيومونتاتيف عنده منهجيه خاصه وخصنا نحترموها. اذا نعطيكم واحد الخطوات اللي ضروري خصنا يكونوا في الورقه ديالنا. هما خطوات شكليه كيشوفهم المصحح في الورقه ديالك وكيبان ليه فهم عليهم نقط طبعا. كما قلت لكم هي كتعطي واحد الجماليه، كتعطي واحد الشهيه للمصحح قبل ما يبدا في الورقه ديالكم. اذا الخطوه الاولى هي نحترموا لا ستركتور ديال لا برودكسيون اكريت، يعني موضوعي خص يكون فيه انترودكسيون ديفلوبمون كونكلوزيون. هاد لو بلان خص يكون باين داكشي علاش من نجي نكتب خصني نكتب بهذا الشكل. فدرت لكم هنا واحد هكا، يعني لانترودكسيون ما نبداهاش من البدايه، كنخلي واحد الفراغ صغير وكنبدا نكتب. ما بين انترودكسيون ديفلوبمون كنخلي واحد سطر ولا على حسب اللي عندي، ثم نخلي عاوتاني واحد الفراغ صغير نكتب الديفلوبمون ديالي، عاوتاني نخلي واحد شويه واحد الفراغ صغير ونكتب هذا لا كونكلوزيون ديالي. هذه كتعطي واحد الجماليه للورقه وكتبين للمصحح انه انا راني خادم النص ديالي وعارف اش كندير. ثانيا هي نظافه الورقه، فخصني نحرر في الوسخ، نحاول نحرر في الوسخ قبل ما نكتب في الورقه ديال الامتحان. اولا الوسخ ديالي نكتب فيه عوارض، مثلا لانترودكسيون انا عارفه غنكتب عارضه كاع ما ننسى، يعني فكره غنعرفها من بعد. كذلك لو ديفلوبمون ندير عوارض باش ما نضيعش بزاف الوقت، لانه الوقت ربما ما يكونش بقى ليا بزاف باش نكتب كلشي في الوسخ ثم نعاود نقلو. دابا غادي نوريكم ان شاء الله النهج العام ديال لا برودكسيون اكريت.
اذا غناخد ليكزامبل ديال 2017. عندي هنا برودكسيون ايكريت، هذا هو اللي خدمت فيه. كيقول certaines personnes certains pensent que le père Goriot abandonné dans une pension est victime de l'amour exagéré qu'il vouait à des filles ingrates. Partagez-vous cette opinion. هنا bien sûr هنا كتلقاو ان عندي دي زارغيومون. كما كتشوفوا الاغلبيه كيكون عندي البرودكسيون ايكريت مرتبط بلو تكست. الا ما كانش مرتبط بلو تكست كيقول لي هضر على ان فينومين، ان سيغتان فينومين اللي ربما يكون مجبود في لو تكست، مي كما كتشوفوا هنا لو تكست كان على لو بير غوريو. اذا انا غنوريكم واحد نهج صغير، واحد المنهجيه صغيره تقدروا تخدموا بها لي تكست ديالكم وتضمنوا بها النقط. وفي النهايه ديال هذا المقطع غادي نوريكم جوج ديال القنوات اللي يعني عاونوني بزاف باش ندير منهجيه ديال البرودكسيون اكريت. غنوريهم لكم ان شاء الله، ومنها ان شاء الله غديروا حتى نتوما المنهجيه ديالكم الخاصه. اذا نبداو. اذا كما قلت كيكون عندي 3 ديال لي بارتي. غادي يكون عندي لانترودكسيون. الوغ لانترودكسيون عندي هنا جوج ديال الطرق ديال لانترودكسيون. مثلا كندير certaines personnes pensent que، وكنعاود هادشي اللي هنا، كنعاود هادشي اللي طلبوه مني. Le père Goriot abandonné dans une pension est victime de l'amour exagéré qu'il vouait à des filles ingrates. ياك هادشي. Or cela est-il vrai؟ ولا personne ne peut nier. مثلا الا كان عندنا مثلا كيهضروا على شي فينومين اللي مثلا لا بوفروتي ولا شي حاجه اللي باينه وهضروا عليها واحد شويه في الانترودكسيون، كنعاودها personne ne peut nier، يعني حتى واحد ما يقدر ينكر ان هذاك الشيء. مي اس فري كو مثلا عندي عطاوني هذيك لا ديفينيسيون، و ابري قالوا لي زعما واش سي فري شي حاجه من هذيك لا ديفينيسيون نقدر ندير هاد لا دوزيام. لا بروميير هي اللي درتها انا، وهي اللي اغلبيه كيديروها، وهي اللي كنصحكم ديروها، لانه ما عاد كتزيد حتى شي حاجه. هادشي اللي خصك تفهم، ان certaines personnes pensent que صافي كتعاود كتحط ليهم داكشي ديالهم هو بيان ايكري، يعني حتى لي فوت ما ديرهمش. اور cela est-il vrai؟ هادي في الانترودكسيون هنا كتكون ضامن الانترودكسيون ديالك. لو ديفلوبمون خصو يكون حتى هو مصايب مزيان. اذا لو ديفلوبمون عندي فيه تقريبا 3 حتى 4 اللقط اللي خصو يكونوا. خصني اولا في لو ديفلوبمون نبين ندير بعدا اون ديفينيسيون الا كان عندي ان فينومين. مثلا الا ما كانش عندي فينومين نبين لو بوين دو فيو ديالي. ياك اغلبيه كيقولوا ما ديروش لو بوين دو فيو ديالكم ولا هذا. انا بيرسونيلمون درت لو بوين دو فيو، نتوما اللي يعجبكم ديروه، ولكن كيخصك تبين لو بوين دو فيو ديالك وتعطي لي زارغومون على هذاك لو بوين دو فيو. ودائما اي ارغومون خصني نعطي دي زيكزامبل، يعني خصني على الاقل 3 لي زارغومون باغ اكزامبل ولا اون غيز ديكزامبل، وكنعطي ليكزامبل ديالي. هادشي اللي خصني في الديفلوبمون. اذا مثلا عندي واحد الظاهره عندي فيها سلبيات وايجابيات، لي زافونتاج لي زانكونفينيون، وانا بغيت نهضر على مثلا السلبيات ديال مثلا انترنت. تحت واحد المره ديال الانترنت كندير سيغت كنهضر على دوك لي زافونتاج ديال الانترنت اللي يقدروا يكونوا ذاكرينهم ليا ولا ديك الظاهره. mais ça n'empêche de le considérer comme tout autre phénomène qui a plus de ses avantages des inconvénients. نهضر على السلبيات. هذه طريقه جيده مثلا الا خصك تهضر على السلبيات والايجابيات في نفس الوقت في لو تكست. سينو انا مثلا عندي هذا النص هذا، انا كنت مع انا لو بير غوريو هو فيكتيم، غادي ندير الي اكزاكت كو هذاك الشيء هنا اصلا امبليسيتمون دايره الراي ديالي، ولا غادي ندير مثلا سولون موا جو فوا كو لو بير نانا، ولا الا كنت ضد جو ريفوز توتالمون كو نعاود عاوتاني هذيك لانترودكسيون، ولا الا كنت مع جو سوي توتالمون داكور افيك هادي كار. وهنا غادي نبدا في الجزء الثاني ديال لو ديفلوبمون ديالي. يعني هنا كتختار انت مثلا عندك افونتاج انكونفينيون ندير هادي، كان عندي ندير الراي ديالي كما في هاد البرودكسيون كريت اللي قلت لكم. فكنبدا به هو الاول سولون موا ونعاود هذاك الشيء اللي قالوا لي.
وفي لي زارغومون كنبدا يعني خص يكون داكشي ستركتوري. مثلا كندير دابور ها لارغومون الاول باسكو نانا بوي ولا انسويت ها لارغومون الثاني كار ناناني نانا enfin ولا premièrement deuxièmement troisièmement ولا نقدر ندير حتى en premier lieu en deuxième lieu en troisième lieu. اذا هذا هو لو ديفلوبمون. ثم لا كونكلوزيون اللي هي ضروري حتى هي خصها تكون عاوتاني كان افضل ندير اكسبرسيون نحفظها. مثلا بور كونكلور واش جو ريفوز نعاود نبين الراي ديالي واش جو ريفوز سيت ايدي ديال هادي ولا جاكسبت سيت ايدي. يعني هاد ليدي هادي اللي تقالت سوا جو ريفوز سوا جاكسبت نعاود ليدي عاود نعاود هذاك الانتروداكسيون ديالي. ولكن باش ما نزيد ندير مي هذه كتعجبهم مي لا كيسيون كيل فو بوزي اي واحد لا كيسيون كتكون كنشد هذاك الموضوع اللي عندي مثلا سبيسيفيك كنرجعو عام وكنعطي هذاك السؤال اللي خصني ندير. اذا هذه هي المنهجيه باش انا اللي خدمت. كما قلت لكم دابا مورا هذا المقطع هذا غادي تشوفوا مقطع ديال جوج قنوات اللي نفعوني. فمثلا في هاد ليكزامبل هذا اللي شنو لا كيسيون اللي نقدر ندير نقدر نسول مثلا هو كما واش اصلا لا كيسيون اللي كبيره واش اصلا هذيك مثلا هي لا ريلاسيون اللي خصها تكون ما بين ان بير اي دي زونفون. فهمتي شي حاجه بحال هكا مثلا واش يعني التفكير ديال لو بير غوريو كان مزيان. يعني في هذه الناحيه هذه اللي نقدر ندير هاد لا كيسيون مي خصها تكون احسن تكون جينيرال. فوالا يعني هادشي اللي عندي ما نقول لكم دابا. اذا ندوزو الشطر الثالث ان شاء الله. دابا نشوفوا بعض المصادر اللي عاونتني في مادة اللغة الفرنسية en ce qui concernant la production écrite. اول قناه نهضر لكم عليها هي ريجيونال باك 2017. هي قناه ديال واحد الطالبه كتهضر فيها على منهجيات لا برودكسيون اكريت منهجيات سهله وجد عمليه وكتعطيكم حتى دي زيكزامبل ديال لي برودكسيون اكريت اللي تقدروا هادوك هما لي زيكزامبل النموذجي اللي تخدموا عليهم يعني انشاءات اخرى ان شاء الله باذن الله. وعلاش لا الانشاء حتى اللي غادي ديروه في الباك ديالكم. ثاني قناه ديال الاستاذ هشام الوقيف هو هنا كيهضر لكم على منهجيات سهله. القناه ديالو عامره بمعرفه وعلم اللي غادي تستافدوا منه ان شاء الله بزاف لاصحاب الباك احرار او اصحاب الباك عادي. فكما كتشوفوا ديال القناه ديالو غندير لكم كاع لي لين اسفل الشاشه. وكنتمنى يعجبكم هذا لا فيديو يعجبكم القناه ديالي. كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله وما تنساوناش بلايك سبسكرايب كومنت لانه هاد لي فيديو كنديروا فيهم دي زيفور كبار بزاف. فاللي بغيتو ديروا عجبكم ديروا لنا دي كومونتير لتحت. شكرا جزيلا ودمتم في رعايه الله. الى الخميس القادم ان شاء الله فيديو جديد.